زين، هذا كلام مراسلنا انه حتى التيفو ممنوع. شلون؟ انا بحياتي ما اعرف شنو التيفو. انا لا شغل بالتيفو ولا اعرف شنو التيفو، ولا بحياتي نزل التيفو. انا بيدي العلم وهو التيفو مالي. انا عندي علم العراق هو التيفو، علم العراق هو التيفو، علم العراق هو التيفو، العلم فوق الكل، علم البلد اللي ينتصر به العراقيين دماء الشهداء. شنو تيفو؟ انا ما اعرف شنو تيفو، ما اعرف شنو تيفو، شنو تيفو؟ شنو تيفو تيفو تيفو؟ ما اعرف شنو تيفو. زعل. هاي شنو كلمة تيفو؟ عمي كنا قبل انا وقدوري زنجاري ويا عراق، احنا كاس العالم ب 86، يا عراق طق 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 عراق طق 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 عراق، في 2007 بكاس اسيا ماليزيا طق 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 عراق، ويا قوة جوية 3 بطولات بباكستان، بس انا وابو لير صف ابو لير طق طق طق. لا شنو التيفو؟ هاي الشغلات التيفو دقيقة ينزل وشالوا، ما اعرف شو يسووا. يا عمي احنا اليوم رياضة، الرياضة حب وطاعة. يا تطور، شنو تطور؟ شنو تطور؟ تطور ايش هذا؟ عمي ماكو شيء بالعالم التيفو، هاي التيفو. لا هو طبعا بالمناسبة جيبه جيبه مشيني تيفو تيفو جيب فلوس. طبعا ايه لحد الان. لا لا لا، هاي اتهام هذا للروابط. لا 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 لا، ما لنا شغل، لا نتهم واحد ولا واحد يتهمنا. اسمع، ولا اتقرب على واحد. انا بالنسبة لي من فليساتي راح اسافر، انام، اكل، اشرب، اطير فليساتي، ما عدا وليد الزيدي الف رحمه على امه وابوه بهذا البرنامج.